السلام عليكم. في هذه الحصة سنتطرق إلى لا مونوتوني دو اف أو لي فارياسيون، يعني رتابة الدالة اف. طبعا الفئة المستهدفة هي جيت مشترك علوم، هي ترونك كومون سيونتيفيك. ف أولا غندير دوال اعتيادية، بحال مثلا عندنا الشكل ديال اف ل اكس انتيغال اكس مربع زائد 4 اكس مثلا ناقص 5. هادي هذا الشكل عندنا ديال اف ل اكس كتساوي لنا ا اكس مربع زائد بي اكس زائد سي. ا هو هاد واحد هنا، بي هو 4 ثم سي هو ناقص 5. اذا الداله من هذا الشكل من درجه معادله من الدرجه الثانيه، حدوديه من الدرجه الثانيه، رتابتها سهله. سي ا بوزيتيف كنحسبو ناقص بي على جوج ا. دونك إلا كان ا موجب كتكون عند الدالة اف إكرواسونت سور من موان بي de 2a plus l'infini، وكتكون اف تناقصية ديكرواسونت طبعا sur moins l'infini moins b sur 2a. ها هو لو طابلو دو فارياسيون، voilà طابلو دو فارياسيون، جدول التغيرات. اكس اف لي اكس موان لانفيني بليس لانفيني. هنا كنحطو هادي موان بي سور دو ا، موان بي على جوج ا، لجوج ا. إذا قلنا أن كان ا موجب كتكون ديكرواسونت وهنا كرواسونت، وهاد القيمة هادي هي اف لي موان بي سور ا سور 2 ا. تنحسبوها نطبقوها هنايا. عندنا قلنا اف لي اكس كتساوي اكس مربع ها هي زائد 4 اكس ناقص 5، وعندنا ان ا شحال كتساوي هنا؟ قلنا ا انتيغال ا بوزيتيف، ونحسبو موان بي سور 2 ا هي موان بي مقابل ديال هذا لوبوزي لجوج فوا ا هو واحد كتساوي لنا موان 2. إذا الطابلو دو فارياسيون اكس اف لي اكس موان لانفيني بليس لانفيني، هنا كنحطو هاد القيمة هادي اللي هي موان بي سور 2 ا هي موان 2. ومادام ان بويسكو ا بوزيتيف الوغ هنايا ديكرواسونت، هنا كرواسونت، وهنا اون فا كالكولي او شيرشي ليماج دو موان 2. كنعوضو في الدالة اف موان 2 موان 2 au carré plus 4 fois moins 2 moins 5. Moins 2 au carré est égal à 4. 4 fois moins 2 moins 8 moins 5. On calcule moins 9. Donc f de moins 2 est égal à moins 9. Maintenant on moins 9. هذا هو الطابلو دو فارياسيون الدالة من هذا النوع هذا. دابا غناخدو دالة أخرى، مثلا عندنا اف لي اكس كتساوي مثلا موان 2 اكس بلس 6 اكس موان 2 مثلا موان 3. دابا هنا عندنا ا كي دايره ا هي نيجاتيف، الوغ دابا نحدو الرتابه سي ا اي نيجاتيف، دونك كنحسبو موان توجور غنحسبو موان بي سور 2 ا. هنا تنقولو ان اف إذا كانت ا نيجاتيف اي ديكرواسونت تناقصية ديكرواسونت سور طبعا موان بي 2 ا بلس لانفيني، وكتكون اف إكرواسونت سور طبعا موان لانفيني موان بي سور 2 ا. العكس ديال الأخرى. هاد الطابلو
هنا إكس، هنا موان بي سور 2A، طبعا هنا موان لانفيني، هنا بلس لانفيني، هنا اف دي إكس. إلا قلنا أن أ إي نيجاتيف كتكون هنا كرواسونت، هنا ديكرواسونت، وهنا تنكالكيليو اف لي موان بي سور 2A. سنقوم بالتطبيق ديالها تطبيق فهاد على الدالة هادي. عندنا اف لي إكس كتساوي موان 2x بلس 6x موان 3. ألوغ قلنا أ شحال كتساوي أ موان 2 نيجاتيف إي نحسبو موان بي سور 2A المقابلة لناقص 6 على 2 فوا موان 2 هي موان 6 سور موان 4. اختزلو الناقص مع الناقص بجوج 3 على جوج. إذا هنا ندريسيو الطابلو. هنا كنحطو هاد القيمة هادي اللي هي موان بي سور 2A ناقص 3 على 2. هنا اف لي إكس مادام أن أ نيجاتيف كتكون قلنا كرواسونت ديكرواسونت، وهنا تنكالكيليو اف لي 3 سور 2 تنعوضو. سينا موان 2 فوا 3 سور 2 au carré بلس 6 فوا 3 سور 2 موان 3. تنحسبوها غادي تعطينا 3 على 4 ناقص جوج في 3 على 4 تساوي 4 زائد 18 على جوج، وهنايا نوحدو المقام نديرو جوج ونديرو 6. اختزلو هاد الجوج مع تعطينا ناقص 9 على جوج، نحسبوها زائد ديال 9 هي 3 على جوج، عطنا 3 على جوج. نعودو بالحساب، هنا موان 9 سور 2 عطينا بليس 9 سور 2 هي هادي 3 على جوج. وهاد القيمة هادي كوم أن اف إي كرواسونت من موان لانفيني 3 سور 2 و اف ديكرواسونت 3 سور 2 بلس لانفيني، alors est une valeur maximale. ماكسيمال هادي استنتجناها من طابلو دو فارياسيون. هنا كوم أن اف إي طبعا نفسها كرواسونت من موان لانفيني موان بي سور 2 إي ديكرواسونت من موان بي سور 2 بلس لانفيني، alors on dit la valeur هادي est une valeur maximale. ماكسيمال. غنمشيو لدالة أخرى، دالة اعتيادية أخرى اللي هي دالة تسمى متخاطة، وهي على الشكل اف لي إكس تيغال أ إكس بلس بي على سي إكس بلس دي. أولا هادي دي دو اف ديالها هي إكس أبارتيان لآر بحيث سي إكس زائد دي يخالف صفر. إكس ينتمي إلى آر بحيث أن إكس كيخالف لينا، نديو هاد دي لاتولي ناقص دي سور سي. إذا هي آر كلها باستثناء ناقص دي سور سي. هنا نقدرو نكتبو على شكل مجال، هي موان لانفيني موان دي سور سي اتحاد موان دي سور سي بلس لانفيني. هذا هو لونسومبل دو ديفينيسيون مجموع التعريف. بالنسبة للرتابة كنستعمل محددة، هي الشكل هذا ساهلة أ بي، نحطو هنا أ هنا بي هنا سي وهنا دي، وكنديرو أ في دي موان بي في سي. إلا خرجت لنا هنا دوكا، إلا خرجت لنا هاد الفالور هادي موجبة بوزيتيف تقدر تخرج لنا نيجاتيف. إلا خرجت لنا بوزيتيف اف كرواسونت، اف كرواسونت سور دي دو اف على المجال كامل. ولا خرجت لنا نيجاتيف اف اي ديكرواسونت سور دي دو اف. غنطبقو هادي على شي مثال باش تبان لينا. هذا هو الاعتيادية كيتسمى جينيرال. عندنا مثلا اف لي اكس تتساوي جوج اكس زائد 3 على اكس مثلا ناقص 1. بالنسبة للدالة هذه أولا دي دو اف اكس ينتمي إلى ار بحيث اكس ناقص 1 يخالف صفر، يعني اكس ينتمي إلى ار بحيث اكس شحال كيخالف لهنا 1.
هي ار ناقص واحد. إلا بغينا نديرو على شكل مجال موان لانفيني ان اتحاد ان بليس لانفيني. شو الرتابة كنديرو المحددة. لدينا المحددة شحال من القيمة هادي؟ جوج، وهنايا ثلاثة، وهنا شحال نضرب في إكس واحد، وهنا موان زان. جوج في ناقص واحد ناقص جوج، ناقص ثلاثة في واحد ثلاثة، هي موان سانك إي نيجاتيف. ألور F est décroissante sur R moins Z. دي مجموعة التعريف. إلا بغينا نديرو الطابلو دو فارياسيون ساهل الطابلو مرة، كنحطو موان لانفيني بليس لانفيني، نحطو هنا اف لإكس، وكنحطو مجموعة التعريف هذا هو مطرود هاد مجموعة التعريف تنحطو هنايا تنديرو دو كولون باش لأنه مطرود. عندنا هادي القيمة سالبة دونك ديكرواسونت. ديما كتكون إما كرواسونت ولا بيان ديكرواسونت. شوفو مثال آخر تكون فيه الدالة كرواسونت. غنحاول تكون فيه الدالة كرواسونت. مثلا اف لإكس تساوي لنا 4 زائد إكس على جوج إكس زائد 3. أول حاجة دي دو اف هي إكس أبارتيان ار، بحيث أن جوج إكس زائد 3 يخالف صفر. إكس ينتمي إلى ار بحيث أن جوج إكس تخالف لنا ناقص 3. إكس ينتمي إلى ار بحيث إكس يخالف شحال؟ ناقص 3 على جوج. دونك هي ار موان 3 سيغ 2. كتبوا على شكل مجال موان لانفيني موان 3 سيغ 2 اتحاد موان 3 سيغ 2 بليس لانفيني. إذا بغينا الرتابة ديالها لا مونوطوني دو اف نحسبو المحددة. أول حاجة في المحددة خصنا نرتبو، نكتبو على شكل أ إكس زائد بي سي إكس زائد دي هكذا. نكتبو إكس هي الأولى إكس بليس 4 سيغ 2 إكس بليس 3. نبدا نديرو المحددة. شحال من هنا؟ واحد، هنايا 4، شحال عندنا هنا؟ جوج، وهنا 3. واحد في 3 ناقص 4 في جوج، كنضربو هادي في هادي وهادي في هادي، 4 في جوج 8 تساوي ناقص 5 إي نيجاتيف. دونك اف إي ديكرواسونت سور دي دو اف مجموعة التعريف ديالها. طابلو إكس موان لانفيني بليس لانفيني، كنحطو هنايا مجموعة التعريف هاهي موان 3 سيغ 2، وكنديرو دو كولون لأن هاد العدد مطرود. هنا تكتبو طبعا اف لإكس. لقينا هاد الديترمينون نيجاتيف دونك ديكرواسونت. خاصنا ثاني ديكرواسونت إلى الحالتين. دابا خصنا نشوف شي حالة يكونو كرواسونت. مثلا اف لإكس تساوي إكس زائد 4 على مثلا ناقص إكس ناقص زائد 1. إذا دي دو اف هي الأولى إكس أبارتيان ار بحيث ناقص إكس زائد 1 يخالف صفر. إكس ينتمي إلى ار بحيث ناقص إكس يخالف ناقص 1. إكس ينتمي إلى ار بحيث ماشي ناقص مع ناقص إكس يخالف شحال؟ 1 اللي هي ار ناقص 1. المحددة شحال نضرب في إكس هنا؟ 1، نضرب هنا 4، شحال نضرب في إكس هنا؟ موان زان، هنا وكنديرو هذا في هذا 1 في 1 ناقص هذا في هذا اللي هي موان 4 ناقص ناقص زائد. دونك هاد القيمة إي بوزيتيف اف إي كرواسونت سور دي دو اف. طابلو دو فارياسيون كنحطو إكس موان لانفيني بليس لانفيني. هنا كنحطو مجموعة التعريف هذا هنا كنديرو دو كولون يعني مطرود، ونكتبو اف لإكس. مادام أن هاد المحددة موجبة دونك كرواسونت والسلام.